المسار، خصو يكون قدوة. ملي كنقولوا قدوة كيقول un bon exemple وسط ال groupe. نيجيريا لعبنا الماتش ديال l'aller هنايا ودرنا 1-1، والفرقة اشوف اش من سيمبا ولا شي ديال الطوب ديال الفراقي، بنادم كبير، بنادم كبير كوايريه، خليني داكشي ديال كوايريه. الا مشينا تماك كنقسم لك ناخذ واحد 5 باردة ونجي. ومشينا انا سيمانه كاملة وانا كنفكر في هذا الماتش، مالك غنديرو مع هاد الكلاب عندهم واحد l'attaquant ما نعاوديش، وقدام ال projecteur ما شاء الله كبير، واحد الراس هو يقول لي وبانوا لي مسمار ديال 10، بان لي مسمار ديال 10. دابا كنشوف داك المسمار ديال 10 تنقول هذا راه outil de travail، وإلا لا outil de travail. وانا ديت معايا جوج مسامر ديال 10، جوج ديتهم معايا le jour ديال الماتش اللي غنلعبو، درت واحد في ليبانا والاخر في ليبانا، دخلت بهم الماتش. دخلنا غنبداو الماتش، جبت جوج مسامر بديت شادهم في يدي، فراسك لاعب بالمسامر، اقسم لك بالله العلي العظيم الا كنطلع مع لعاب وبالمسمار كنفركع، بنادم كيقلب تيلقى راسو كله دمايت ما عرفتش منين، ولا بنادم اش غنقول لك، اقسم بالرب الا سالا الماتش ب2-1 ربحنا بديك la grinta. Ça veut dire انا déjà غادي من هنا ما غاديش باغي نخسر، وغادي كنقلب اش من حاجة، غادي ما كنقلبش نتريني ولا نبريباري باش نمشي نربح، ولا le côté tactique visionnage، لا visionnage داك الساعة لا والو، طلاق عباد الله كتخبط. اما كاينش هزيت المسامر وقلت هذه هي اللي غتفكر، صافي انا غادي للحرب.